مثل أمس الخير مرات الأول مرحبا يسون هرطون أمينوث انتويلت نون إيثوا شولت دي سوغالن غرون يكتملين لك ذي عقل نتوشولت ثكلت بالدورت إيوكني نتعرض نفصل لنا غادي نمسليثنا غادي نفرنث يوثن تمثال تيشغفن ثوا شولت ثمتيا كان غا السمثا ذكوتونا بوسا ديون وطون بالدمة ديال عرض أنار تجميلت يوثن تربعت كتيرن ثمتيا تربع ثكيا ذي مذانن إقلحانا كان ذي العمر أدن مسلاي استلقاي أمك أراديليا وتكفل استربع ثكيا أدن مسلاي ذاغن أفث مغليا نتمتيا السكيا غرصن أدن مسلاي ذاغنيا إمين أقلاغ ديما ذي جيوث انتليث إقوارن مليح مليح إمين الكوفيد 19 مازاليث تيدير جرانا أرسا أدن مسلايث ذاغنيا أمك أريليا لو كونتاكتنا أمكان مع مالث لك تسربع ثكيا يوكنث نسفع ذير كلية غافتنا كي إم جايين كتوخصن دي توسنا نغلا بسيكولوجي أتقارن ذاكنيا وقار أهات مدنيك تحاز وطنا كي ديم لان إقلحان ذي العمر أكاد غا ذي السخصين فرن عرض أدنار السكيلة كذين بقاون الحرمة يدير زون أرغورنا ديما راس الفرح ذا مقرن على سينيغي بروفيسور مجيد بساحة ديال جانسيس بيطار بنين سوسي الجزائر تمناخ ميدسان ليجيست أزول عسلامين كبروفيسور أزول في اللون وشكرا في العرض ياقي ثاني ميرتيني كبروفيسور أما كنا ريليا يزنا مسمرات تواك ذم جاي أنت نفسيت عسلامين كمستواك أزول جيجا أزول ودار دي تولي لوناكيا وثاني ميرث عرفتينوفكا وس الفرح ذا مقران دي الدريغي ثيغريا لا بعدا ماريليا البروفيسيونال مقران مجيد بالساحة عدايا كان يدس الفرح ذا مقران جيجا والفرح أنا كوني ما نكون نسملي المرة نفع بقدي داري سوالي ثاني ميرتي كمسمرات بروفيسور بالساحة نزرد ذاكني أرساكيا أن توصي أن تمسلي أمكرة دياليا وتكفل لا بعدا سيم ذنكي إقلحان شطح ذي العمر ذي تزورا قلاغ 2020 فغير بروفيسور كشيني ثم لا أطاس ذي مذنكيا ذا شو تمغلين كذا السومثا غير تربعتها كذا فيك لقن مع ماليسن كوتي ميديكال بيان سور côté médical, côté social. Parce que c'est un sujet, les personnes âgées, ce n'est pas des malades. ماشي في الموضوعين. العباد نشكر ربي غيمين يطول العمر في السن. بالشكل اسمه كثير كان au début de l'indépendance, les années 1960-1962, يون يسعوا 40 سنة حسب النظام غار. ومام l'espérance de vie تحبس دار 45 سنة. والحمد لله هساكي jusqu'en 2017 d'après les statistiques نخدم l'espérance de vie الجزائر تأثرنا يعني بنادم يتعيش إلا ما 76 سنة 76 سنة c'est normal et ça fait plaisir, c'est une qualité de vie, l'amélioration des conditions de vie, l'amélioration de la santé publique يعني يرفد يمانيس أموار غورنا ثورة يرنا غير العمر وثورة نقلا نتحوس أميك اسنفك الظروف يلهان وكنا داعش دان فغير الذكرى كان إيميان بليان لو 1 أكتوبر يعدان سي لو 30e anniversaire de la journée internationale de la personne âgée instituée par l'ONU ودقيق الجزائر نسعى le 27 avril c'est la journée nationale de la personne âgée إلا يون القانون غورنا المثل لا سوليداريتي كي يدي قانون أشوث بنادم مقران يكسعن العمر غورنا سي القانون 10/12 29 décembre 2010 c'est une loi relative à la personne âgée والقانون هاكي قارد بلي وين يكسعن أكثر من 65 سنة اس نسميه بلي في بارتي كي قارن تروازيام اج تورا اونكور ميو قارن لي زيني ناغ لو سينيور يعني باش توعد بلي ماشي حسبت بلي الي بيردو مازال سي ان سينيور يعني تورا الفوتبول مينيم كا دي جونيور دي السينيور سافو دير يبض العمر يلهان العمر يلهان ولا 65 سنه دا ساون ولا لا ديفينيسيون لا بيرسون اجي بروفيسور بصحه دوغا غا ماذا ولدنا دي تزولا نكسخصا كي كوتي ميديكال كنيكشني ثني ميم لو كوتي سوسيال سيكوال امذان مالادي لا اللي تسلال دي صحاي وثي غوارا معنا سادير لونفيرونمون على لي كونديسيون دو في اي تيران يهلك سي بور سا كدني يزمر يهلك دو فاسون يعني
طبيعيه فيزيولوجيك ماشي الضغطان. الضغطان يعني باغ اكزومبل لا فورس فيزيك القوه ينس ماشي الضغطان باسكو الوقار سي ناتوريل بديت تنقصد سوا القوه ينس. اش ود نقال لكم ميديسين ليغال مالا بنادم يتلالد توت لي سيلول الناس اونسومبل يعني الخلايا ياك لي زورغان وكل ما دير البنادم كيف كيف. لكن اما ظن هذه عفوا ربي هذه مثل تمثلت داله بداله يعني اسناف اثناف ان بومون يموت مازال تعيش اثناف زعما السيرفو يموت وليس مازال يخدم اثناف زعما لا اون باراليزي دان كوتي لي سيلول سون مورت مي مازال يلحهم ميم افيك لي بيكي ولا ان فوتوي دونك اطان باغ اكزومبل اشو نهضر بنادم يقص عن العمر لي بروميير كونسيكونس النواظر دير يدور النواظر يدينا نقرا العمر فوالا الشيب ceux qui ont un impact sur la vie الشيب n'a pas un peu se raser la tête ظفر الراس وانتهينا. Il y a des têtes, il y a tout ce qu'il faut. Il y a les lunettes, il y a l'audition السنارة ينقص و il y a la mémoire. نود نشوفوا يا راه تنقص دينا سو سون دي سين كي انديك ليطا دو فيياس. داير نقارس واقي المقار واقي اللي يغال مغاري بدا يتسمغور فوالا هذا من اللي سين سون كونتي بلا ما نهضر عطان مقران يزمر هذا يظن وكل لي مالادي يعطيك الصحه باش ولات لي مالادي ومن بعد نقول الغرسل كي سون سبيسيفيك بيرسوناجي. ثاني ميرتيني كبروفيسور مراد تواكد انه الالمه تمغليه نتمتي اسا نكوني سيزيك ما طفت كان تمتي ثقبيليث امغار نعوي قديك الحنكه ديال العمر سعان القيمه السن مليح داخل نتواشولت نثني لا سيجيس نثني العقل نثني الصواب نتروحوا ما كند العنصر يا المره نحصل نتو على الغرسن دي سمتينا بوسكي السكي تورا نتيدير الكونفلي جينيراسيون في كوال السكي دعنا في كوال مرنا نف يون مقارن تمطوطنا دركاز نقارس نتا العقليه نكتوها تقديم وتلحويره تورا لق يغالي لقد وينك الحال ديال العمر لا ديالنا العقليه نس تدير ادابتي لا جونيس كي بوسكي ما مسمونات لاني قال الحاله جديكا ذي تزوره فرزاس الفرح ضم قران هذا المسلي في مغارن ناف حريشه خاطر فرزاس الطبيب تصدر ثقي العمر اما كني مثلا نرنس ديريف وهنا ضمغارنا تمغار تاكرا دونيت انتو درتينس ستيدت تاكرا تصدر ثنقاروث مياوي يوفان تصدر ثنقاروث تساعدكني لها تفكس الفرح تفكس شمومه تفكس لهنا التلويد خاطر يسوينا ذي دونيت فرزاس نتنادي مرات لهنا التلويد ثقي تمزواروث في السنات يبويد نزر ذاك مغارنايا ناثي مغارين وقبل ذيلين دويه ذلان دي مولانا لاند الجدودنا في الثلاثه فرزاس ولاد نكوني غير ذيلين ثدو ميلا نسعى زهر جديده خاطر فرزاس نثني ساعه زهر يمي بضن دي مغارين يمي بضن تي مغارين كنيسي قاريون ومذياز قارس وروكذا الهلاك يمي ليون سنوفاس وروكذا ثمغور اويد كان ضوضا غورس اويد كان نوضر دينا خاطر فرزاس تكارا ما ثاود الدمغار تصاود العقل تصاود القناعس الدونيت وتحملوا تولي الدونيت ثمغولي النظر ستيدت زيك امغار ناثمغار لا بعد امغار اما كنت صار كيس ناتيك جديد بوخان لما انا شوف جندا كنيه يساله بس وطاس خاطر اعقلنا بوخان تعيشين اليوت خان يوثن تواشول ضمغارنيا اكني دينا سن مقدرانيا ترن وهي غورز ماشي ذا غني يال ثدارت بعد مسلاي في مور القبائل ادني ثذرين ادني غيدورال يال ثدارت ساعنا نقرا امغار نتدا توراسي الكوميتي دو فيلاج تيلينا طاسي عقالين يمرن ضمغار تغول الشوار غورز انت دي تاكن لاريو يا دي تاكن النصيح امغار زمنيه ثدارت امغار زمنيه في نباسا مخلى في عقال بخام يليوني تعيش وحدس يليون لا معنى فرزاس جديده اما يليون وغور اما فتيليست رسا اما يليون وغور يقفرن في لسان دو غور دين فرانا لانو ذاك ارسا بوسا تغول نغرو مغارني خاطر امغارني يزغوري العقل قرناس القباين الزيك ارس الدار سوا يونا ما تيفق العقل يونا ما ريزاف نغا ما ريفقع وريزرا يشو دي قراي غير خاطر تغول ذنب النظام تغولنا مغارني خاطر يروى العقل
يوروا الصواب نترز ندي ساك نصيحه تحزيفن دارني تورا تنقص نتزادين الا نبدل صار تو شونجي وان شاء الله نسعوا نزهر انا طول العمر فاشو باسكو depuis 2015 l'ONU elle a constaté l'OMS elle a constaté bien c'est la première fois dans l'humanité où il y a eu inversement des âges zikhnir c'est les adolescents, les enfants, le petit âge. On a constaté avec l'espérance de vie, ou même il y a des statistiques, des prévisions. 2050 أظن facilement la moyenne d'âge 90 سنة facilement يعني حاجة يسهل نورمال إن شاء الله c'est la première fois les 10 dernières 10 سنين هاكي نقولها عندها l'humanité elle a constaté que العيب هذاك يقمرن العمر نسن هذا أكثر براش قلنا قدوني ثاقي ونشتاقي الطلب دونك الوسائل يمكن لا بريزون شارج ومكن هاد نستفيدي داغني كومون اكسبلواتي لا ريشيس كي باسكو سي اون ريشيس سا ديبون وي ça dépend pas pour tout le monde il y en a qui trouvent ça que c'est un inconvénient parce qu'ils veulent pas quitter leur siège pour la nouvelle génération et c'est là où il y a des conflits de génération ممكن تقراو تسيرس لو كان نتامن بلي سي اون ريشيس نتامن يس. On constate d'ailleurs que les grands scientifiques, les grands chercheurs, les grandes découvertes, après 60 ans, بظن élément تسافن حاجة تجريت. لكن les nouvelles générations, il y a un conflit. Par exemple, dans le domaine médical, la vérité, ça fait depuis bientôt 6 ans. Il crée un conflit. Hier, la jeunesse, que les professeurs يقبضون 60 سنة 65 سنة الناس بدلتنا وكنا نحكم نتخمم من غير كذا حكما justement c'est pour ça نورا هذا شو دينا مراد خاطر لازم كذا خدما الخلل قنشتاقي سي صا وقال الدلاينو يمكن مزيا تولد الوقت هذا حكمه لكن مش يتخممنا كذا خدمن اخر نسان نعم كانت تفيدين تجربه بويدا كي نيق مقارنه كنا لو كان يغور نقرا من سن يا كونفلي غراف تورا لي بروفيسور 65 سنه خدمت الجهه تخلصن مي زمرنا الصغر زمرنا الداوي لكن اذا تخلص انت ما يخدمنا لا شما كنت دون لي جوري دون لي زيكزامان شاركنا لا il y a un conflit alors que les professeurs qui 65 الاثنين et des formés et des كونن لي جون كيا ذاك الطبيب سوفي كان ادن دمثورا امذان لافظ مقرن ادنا نو المزي ذا شو كسا يسعى لينيرجي يسعى تزمر يسعى الوقت زعما ذي عزر ذي فكا راكوي ام غارنينا غمدني غمقران ركز غمقران يسعى ليكسبيريونس تموسمي لو كانت نسداك الديسين زمرا نروح لي بعد يقرا كيونو فيلوزوف اني المزي تدو يتسزل المغاوله السيخ في تيكلي اني كمغارني يسدو ستاوي ذا شو ذا مقارثنا هذا الفرق كراسن ذاك مغارني يسنبريد هذا المزيون وريسينا لا بيه يزرا سينا لحو ماذا مغارني يزرا سن دايلحو غفايز مال حال دوين مقرنا كان راه يوضن راه مكانني وقف الوايض يمد مسلايا ومكان في زيك تذرينا طبيب اقلا ذراون تذرين مرض ذراوي ذرار ذي العيب ما كان ذي العيب ناي الشمث اذي لي وغور اذي لي نينفران اذي لي نمنوغ دي عواق دا تدا تروح لصخه من شهر يبوي دا دعدي في العقل اني دعدي زيكني ثورة تروح اي تفكر كان مذيا من ذكرتها مغلينا غير سكوسنا 1800 ما دينا 1800 من دمدا الزامول انتمورت القبايل العقل وانش تاكي مرة اديني الشيخ محمد والحسين سكوسنا 1800 الشيخ محمد والحسين ذنتيك فرون تيفرات تمثال ذي ثمورت القبايل ذو تستذري يبوض الصدار ثاني اني ذا يسوهم إما ضبرني روميين دينا اللي فرنسي قلاني مردينا إني أمي هو بيان يكفروا تمثال وديس كارا خمس شهور يبوي العسكري الناس يروح يرزان الشيخ محمد الحسيني وكنا دي الزار أمي كيكفروا تمثال ضغي استقساف يا الريسبونسابيل ضبرا روميس الشيخ محمد الحسيني إنسان كيكفروا التمثال إني بوشو تمثال كردين ضبرني رومي إني سما يدروح نسين
تعقلني سنين النوغان الناس سينا هذا الشيطان كيكش من كراوان اكون يهضو ربي اتسقنا هذاك ولاش ذا شو الا نضروح الناس اما يروح ديون يقرو قرويس يصاب وذير ولا عقل الناس وين يقروانك العقل تشويت ذي الحقيس استرنو وين قراك نو قرويس فورتاتنيا الناس وكنا مسفهمن وضروح الناس ما روحنا يدسين وعرن ديسين ساعه تغلط ديسين يقرو قرويس ديسين في تخدم يكر الشيخ محمد بن حسين الناس دوي ذاك يجي غير كي خامن ان شاء الله يعني غتولي يعني رزانه تولي العقل كمغار ننزي تقرايه دصح تروح سواطاس من السلامه تقول الا غندي ثنو حوايج خاطر سواطاس اكيد ني هكا غاس ولا ما نكون سين مزيان نتغاوال نسعى الانرجي نسعى الوقت نسعى لما انا فرزاس ودي القران نسعى انت موسني نسعى الاكسبيريونس ويوفن ادناهم دي تعاود تنسى خاطر فرزاس ما يمث لعب القران لا بعدا اموسناو يقلن كحريش ما تسوجيا ما دي موسناو النظام امزون تيم كارديتنا على بيبليوتيك كتابين يقروحن فيا ويوفن البلاد ناهم honnêtement ça c'est bien شويه تقرر نعطيك الصحه اسمك غير لي بون زابيتود belles années de vie du village et de la communauté زمن النيه زمن لكن الاساقيه اسمح لي كي طبيب الشرعي قلنا اكيد الامور بدلنت وقلن ماشي شاورنا مقران ثوثن Vous avez des cas, professeur? Ben justement, c'est pour ça qu'il y a hadra. Du moment que vous êtes médecin légiste. نعطيك نصح هذا اقلق نكنيا وما روماركي ولا امكي تسنت تولاون توثنت الحمد لله شويه لانس كرا الحقوق تمطوث ما قالت توثنت صح الحقوق شويه صح دافع فيه مانيس باسكو عاده كاسنتن تمطوث مسكين سوسو الساقيه التشريح ثقيه تمطوثين دوك كراش ارنا ديموارن c'est-à-dire sur les populations les plus vulnérables. اما الحروب اما الثوره اما الكوفيد les populations les plus vulnérables c'est les personnes âgées. وقيلني غنمد الطب الشرعي يكون لا كونسلطاسيون تسناغيت توثن نغنغانتن تصاوضنا المد الموت سي بور سا نغ في لا بريزون شارج مردني اول يلا العباد يسني عجيب الحال كونت يا دار شيخوخه الوغ سي اون سوليسيون الفو با بنادم باسكو غير في مقارن في العباد نقدر دار شيخوخه تو سويت الكريم يكولبابيليز لي زونفون مي لازم نقبل الحاله ناس الحاله انا نكيا ماذا بيا امغارني قد يفهم كان قدر الشيخوخه دار العجزه ولا يقيم بخامني اثمر تصور الموت ثوره ودار العجزه دي فوا يلا لا شونس مسح الكوتي بسيكولوجيك بمغارنا مكرايلي ما الا ذكرهم كده امبوسيبل ماشي دايما le côté psychologique des jeunes de ces enfants ils sont tellement perturbés ils sont tellement qu'ils arrivent au crime لوثني ويوفنا لي منسن يوفنا سعنا للتساويل ولا حد الساقي كل لازم نسخ ميمانيس داك اسمه طفل اف دو بياس افيك 15 بيرسون بصح باباك ديما كبروفيسور فرزاس ماشي كتهضر غير في المليو لا لا رياليتي دي شوز لا براتيك جو بارل با دو موا ميم ولا دو فو ميم اون بارل دو لا سيتوياسيون ان جينيرال لو ام اس كاش qu'elle a déclaré elle a demandé ces dernières années les villes amies des aidés يعني يمكن يهضر مدا كنا هنا اكيد ثدارت امغار يسعى القيمه يقول روميس نياميد نخدم ثدار وندا تعيش نكراس امغار ناكير هذا فن كل الخير سا اكزيست اون اوروب و زيتازوني و جابون لكن مازال بضع نواش ثاقيه تقرض كميه اميس نشوف بغيت سواء باباس اثير سواء قششني غادي نغ باباس يبقى هذا روح نوراشني هذا رولن باسكو سوا دي حاوز باباس سوا دي حاوز ايمانيس المدينه غنشو قلنا دي فوا نقرا ما ولا حد الخبر بمغارني طمغارني نروح نستبط من الكوخه مثلا يموت ايمانيس صح دونك يوعر لازم يفو سادابتي على مودرنيتي إلا شويه لي سونتيمون يجي تهضر فلاس يتوغاض الحال لكن سي اون سوليسيون شوف دولا فرنسا
Par exemple, en Europe, il y a les EHPAD néerlandais, Uh-huh. les personnes à mobilité réduite. Ils bon العمر النسن لكن ils sont pas autonomes. نعم. لازم يونن هذه يعيون. اللي هي السن وي. لان بريفي لان بوبليك. Il y a les maisons de retraite. بصح لنا مخالف لو مود دو في دينا ولكن ثورة individuel. ثورة تقول تصعب أكثر نسن غورنا. نكيا اللي كان je veux pas citer son emploi, il est dans le milieu mais يزمر الدس هذه يخدم. هي إذ كامل يتعسى باباس يتعسى يماس ويزمرها خلاص ومن بعد خدمن دل انت ويثمس يثمس خدمن هذا سنا السهر نياس باسكو لي اتين دالزهايمر يتسكر ضقيض يشفو يرى يبغى ديفاغ يوغاد يسوي دوينس تكنا الا سيديتو بالنورولوجيك يسعدوا يوغ الو دل بدلت سعاسات ولوثني سعنا راش نتاونا المسيد نتاونا اللاكراش تمطوس تخدم باش تصوض المعيشه طعار لازم تمطوس تخدم أظن أني ودي خدمن أني ودي عسن الوالدين أني ودي قيمن يدسن أندد زيكني تمطوط تخدم أنا الشو ساكري في مسكنت تغين قخام تسرفد يماس بورغازيس تيدس مازالت انت لسه مازاليثن وذاك يكزمرن ماشي مكل لان وذاك عطيهم الصحه يعني لان وذاك يكسعن تساويل ومازاليثن العاده العاده يلهان مي الفو افوار les moyens de sa politique لازم تصور الامكانيات سو ساكريفيس جوسكو المدن دا غادي يعوض الساكريفيس هكا يتعيش نار اللوثنيه هذا ضمن زمرنا داون وير ما يوضن اللوثنيه زمرنا لا الساكي الدونيت كتواخذ منها كذا الدونيت داير مام يافي ان بروجي في مغارنه كي غورمن يافي ان بروجي وكنا نخدمن ان اوبيتال دو جيرياتري سبيطار الا كموغان باسكو ميدينير اخلا نهضر تغوضنا غير مولين ثمطوط مغارم ثمغار تغوضنا ونحبذ نحمل نرفدين باسكو سي اون ليميت دون الدار العجزه سو مالتريتونس هكا صح الور وعلاش ما شاك فين دي موا سي با دو لا مالتريتونس ديفون لي بيرو دو بوست سوفرين يسعى لا طونسيون يسعى الكونسير يتبدا نهار كامل دونك سي اون شين يعني ميم دو بوين دو في سوسيال هذا توعد سبن ميم دو بوين دو في سوسيال شو غادي يوضنا الوخام لي غاميد ثورة il y a les moyens pour il y avait un hôpital géré ومن بعد يلو ابوندوني وعلاش باسكو بعد العباد هذا خمن ما لا يبوي باش نعيم ما سادي ذاوي ثم غلين تمتيا مشى شويه نمد هذا يتسوث سي زميرانا وثوره واحد لوبيتال جيري تروح هذا لي زورجونس نروح لي زورجونس العشاء ناخذ كزاف تصافى مغارن ذينا ديني وين يرفدان اني وين يعاونان il y a pas de priorité il y a pas de prise en charge c'est pour ça professeur سمحي يكزم عند ولي كذا مولانا سي زمرنا مولانا سيدي تفهمها كي داينين دنا الصوف العقل باسكو داينين تيدير نكون الا قد داينين تيدير ثوره صح بودي كذا المثل ثني مسموري كي لوروب باغ اكزومبل انت في ديمغارن في يعطيك الصحه بصح نكون نسعى لي فالور واش يدنك نسعى ليديوكاسيون نسعى لا ريفيرونس نكون باباك نادي ماك سي ساكري أتسبلضي منك يا باباك لا سيدت ذاك يكسع مثلا كي نسقسيها ذاك ملك تروح نحراقه لي جونيكس تجني مولا نسن اون فالي بونير يزمرنا انا عيان صي شوف اون لي بوس او سويسيد كوليكتيف زرتك مثال مورث اموار اون بلان رمضان غيمانيس دقيقة مورتنا عندما ما نظن سي بور سي دو غالغامي ذا والدنا زوال لي كونديسيون دو في غوخان ماشي دار العجزة دار العجزة تروحوا مام العمرة مثلا رئاسة الجمهورية نشكرين تشعيثن على الحج خامس جامي يروح على الحج بس انا كتب لنا يروح على الحج مي ولاد لي مويان مي دار العجزة في كناسة لي مويان il faut pas voir toujours de côté négatif il y a un aspect positif il faut voir est-ce qu'il سأراوش بالك موثن بالك سيدي مساكت يتخدم نارا بالك ثارولن لو نهبلن اراون سنهبلن اراون نكيق امد عاود غواليو باسكو جي في اون بلان رمضان j'ai peur de donner des exemples qui choquent à la maison ils sont maltraités, ils sont égorgés, ils sont tués. Il n'a pas aucune issue.
راه ونسن ودري من ولا حد فانتوسيس الخدمه راه واش مساكت قارن نسعنا لا تساوي لو كنا درسنا كن العاليه هذا شنا كن العاليه يبضارا il n'a pas les moyens de subsistance. لو كنا نخدم il faut faire une enquête auprès de ces personnes qui sont dans les maisons dans العجزة. Il faut faire une enquête pour voir que c'est une situation dramatique qui les a. C'est une solution de survie. ماشي دوك الحاجه اللي تقرا الحاجه لها بيان سور. يمكن ماذا بينا كون نسعى لي ميزون دو روترات وندانا في لابيسين البحر النار السينما لا ميوزيك سي بيان مي لا موندغ دي شوز اللي قيمه نقدر ندخل تقبل كيما مالا. alors qu'est-ce que vous allez penser de ces personnes âgées abandonnées dans leur maison parce que la cohabitation on a parlé de conflit de génération elle est impossible. ديال ولد يروح عندنا هذا مثلا ما نسنقو خام انا ما فهمتن لي فوازان سريحنا ريحه باش هذا اللي نثبن يموت يعطيك الصحه واحد كنا اول نقارو نقبل هذا قيمن طول جور دي من غير كل يوم دي ماشي تسمعيش انا ما يصاوض يون ديك السن سوا دي نغيمان سوا دي نواير ممكن هم السينيكا كان تواليثا قال هضر عامل الحقيقه زريغ بلي تقريح الهضره ياكيا الساقين الحقيقه الساقيه دونك لا سوليسيون سي كوا نشو تيفراث نون سولمون يا لو بال لا بال لواياكيا لكن اللي انسوفيزونت لازم نطبق الحقوق المغارناكيا لو كان يقول انه غانا اذياف مكان باش هذه ذاويه العقليس بريفي سي شير السبيطار يسد الصحواره عنده نزولك السبيطار ان جون كيشوف تحقر يوضن نعقو مغارني زوال جون يونس ما قال له مغارني عقلي نروح السبيطار نصر ils sont délaissés مساكين c'est pour ça tous les jours c'est la bagarre entre le personnel et la famille اش قال garde malade هذا قيمه يدس باسكو بان الفيرمير يقصوا دارا دونك وعلاش ميم كسبيطار الفو ان غارد مالاد لازم يون عطول دورات تعسان السكن هذه الصوب نحشم الطواليت اذا السلز الحوايج دونك سي دي بروبليم مولتيبل ماشي غير بلي سونتيمون باسكو تغوضنا qu'on va rester comme ça. Et maintenant, dans ce cas, on ne doit pas construire la dialogue, on doit interdire pour garder la famille ensemble. لا بصح الا قندو بروفيسور سمحي بروفيسور مس طواك ذا الصحه ندو لك ذو نرنيه كي اللي ندي سمتي بيان سور ومازال راه نكند قداينين نكن ذا الصحه ندو تساليث بصح امكان نلحو تساليث معنا tout en gardant toujours les valeurs نفدني parce que c'est sacré وكي فرزاس ديني فانا خاطر ثورا غادنيني ذوال كان الدنيا زعما ذوي مولاني وسخام مغارن معناها الدراما تيلي بخير يا الدراما كي دياس يضس ما تشذكني لها باين خاطر سمحيه طفيل خاطر ذاك ولاش التاويلات ذاك كي خدمه اسواس ستاجين براتيك خامي مغارن يثيزي وزو سمي اللي ايتوديو دينا توالي على حالين سن سقسيرت ثوقت ديك السن وفغانا لي ميلان دينا ثورا ميلان امغار ناث امغار الاختياريس يختار يروح ردينا بالحاجه النظام خاطر لا كونسيونس بومغارني ترونكيل لا كونسيونس داغن بوراوي سناغ قسيس اتيلي ترانكيل ديك يسبسنا هذا لا تمغار فاش وزير زمير هذه خضر ماشي تي خضر هذه خطر هذه روح سمحيه طويل كيخدم ils sont détresse ils sont récupérés c'est différent داينين لا ثوني من هضر في ثمورا البرانيه تلاقي تي خدم من ثقريكيا لي بسيكولوجي مجانين دي ثمور في الاسبان في مغارني تيديرن وخام ذوي كي تيديرن وخام مغارن يعني هذه ناس ساعه تسوي لثي ولمن ساعه تسوي لثي لاقل وفند ذاك 98% قمغارن تمغارين اسبانيولين يعني لي اسبانيول تعيشن خامنسل ولي تدخل من داش الدوفان وفند 5 تغاوسيوي داش الدوفان مغارني اي غير تختارن هذا فكنت كرانسن غير بوراونسن غير يسيسن ذيك خامنسن وفند ذاك 5 تغاوسيوي ثم زواروت داش تختارن يمغارنا غير ثقرا يسكواسنس ثم زواروت تزمرت فكنا ساعون تزمرت لا سونتي غادي لين فخير في السنه توا شولت
فقونا الزين يا عقالين تواشل سي في évident. الثلاثه Ça, c'est سمح لي des في évidences. الثلاثه Nous, كانت on est en train تكمل de في parler. الثلاثه Ouais. المدخول الساعين روترات اللي ساعون المصروف نزال تكشم في مباسا السنه طاس كركاز ندي مغاران بظن 70 75 سكواسن دي خدام من تمورثا كيس نقار وساعنا لا روترات دراون سنيزن دي تاكل ذاين يلهان او يوفان امغارنا ثمغار ساعون المدخول في الثلاثه الريزون سوسيال حملنا ساعونا كان رفيقا الجيران ذي دارتنا ذي مدينه دات صفان وفيس خمسه للوزير كذا شوت لن يمغاران ويحمل ذي يورا الدومينو ويحمل ذي ربي ثغاطنا هذه كيخسينا غامشي نعطينا الديف تساوي سريف يرنو ذي تغزيف العمر اي تفكر كلام ديال يخدم ذي ثمور الاستراليا وكيف خمني مغارن ذي ثمور الاستراليا ام جايين تنفسيت من سنه تربو يعني مغارن يو تربع في كان سن زان تجور زان تيزمرينا كا سنه تربويا يو تربع في كان السن يلا سد كان الصباح روحنا السوين تجور نيتي زمريني ادلهونا تنقشن تربع ثانية جنتن كناك إما عندنا كري سكواسن تربع ثانية وكسكلفن كرا وفنتني دموثن وإذا كني يسكلفن زمريني تجورني وفنتني مازال يعني ما تصاوب الحاجة. Ça c'est des évidences. On va pas dire ça remplace la famille, mais ça c'est théorique. Mais c'est mais dans ce cas c'est un idéal d'être en milieu familial. On est là pour parler des gens qui ont des problèmes, quelles sont les solutions. On n'est pas en train de dire c'est pas bon. Ça c'est évident. Mais quel est en famille, bien sûr. Mais et les gens qui ont des problèmes, quelles sont les solutions? Un exemple, même pour les soins, il n'y a pas d'hôpital gériatrique. On va le laisser comme ça. Et les personnes âgées qui n'ont pas de ressources, mais leurs enfants ne travaillent pas. Enfin, on connaît des couples qui ne travaillent pas, qui ont beaucoup d'enfants. Même les gardes malades, c'est un problème. C'est une réponse. Moi, je suis en train de parler des cas qui ont des problèmes graves. Comment apporter des solutions? Comment pas éviter les drames? C'est normal. N'importe qui voudrait vivre dans la chaleur familiale, dans un pavillon. L'Espagne, l'Europe, attention. Les retraites, ils ont toute sa retraite, dans les villages. En Europe, ils ont des pavillons. S'ils n'ont pas de piscine en plus. Ils ont tous des pavillons. Ils vivent à l'aise. Les territoires, كل صباح يسقسي في اليسار وخام سا سي باسكو سي با إلا نتساوي لا ساعة الطبيب ولا تيديكليوي لي زاسوسياسيون سي خام تيديكليوي في لوروب دي ماريكا تيديكليوي تروح ناري يخام ناري يمغار سا سي دي سوليسيون نهضر غورنا شو ان جون يسوفرير il faut dire la vérité il y a des jeunes couples يصوروا نارا il y a des demandes quand même pour se nourrir. La vie elle est très chère. Et يمكن خدامك يجزمر ديالو يرفض يمغارن بروفيسور بصحه ديال العنايه الصحيه كان trouver des solutions aux gens qui ont des problèmes. لا معنى في مورثنا خامن كمغارن دروس ماضيين قلال يلا ولايه نضف ديون يتساوي 50 60 مدان يلا ولايه Vra, ça me fait comme ça. Toi, professeur Bissaha, de la revue qui j'ai très maladie rare, il te remet qu'à l'intervention immédiate. Vrai, ça beaucoup plus rafraîchissant et dit là on se l'a de la revue qui parce que c'est un problème d'actualité. Ah, c'est comme ça. Wagir, il parle des problèmes à partir d'un certain âge. Les maladies. Ça peut être les maladies, ça peut être un problème médical, une violence. Alors, à partir d'un certain âge, comme on a la pédiatrie, on doit avoir la gériatrie. Comme on a un ministère de la jeunesse et des sports et la jeunesse, on doit avoir au moins secrétariat d'État à la personne âgée. Il y a le ministère de la Solidarité. Par exemple, du ministère de la Solidarité, il y a des textes. Il y a لا نتصل القوانين غورنا باش نرفض امغار لكن التطبيق غير الخير. Par exemple, un autre article il date de 20 سنة de 1999, un décret exécutif qui parle de
l'organisation, le fonctionnement d'un comité national de la protection et de bien-être de la personne âgée. يعني non seulement أتنرفض mais أتنرفض الحاجة العالية أكن يلها. نزر بلي des représentants de tous les ministères, le budget, l'éducation, la justice, les affaires étrangères, les affaires religieuses, la culture, l'habitat, le développement, l'organisation. L'application. أعطيك مساحة ما كله ثورة ويجي il y a un comité intersectoriel ثورة هكاكيا كل واحد يتكلف غير mais il faut dédier un secrétariat d'État à la personne âgée qui s'occupe d'elle. Je parle pas seulement de la solidarité. C'est pour ça il y a des pathologies spécifiques pour la personne âgée, comme le pied diabétique par exemple, comme l'Alzheimer, comme les troubles psychologiques, le diabète. وين هو السيرفيس قبلا ولا عاد خدم زعما لوبيتال بسيكاتري قال لك انا ناريت لوبيتال لقيت جيرياتري ناريت باسكو اون ريسك دو دامني لي بيرسون âgées نجن لينا ندرش شغل اون لي زابوندون لا ما يموت التداوين نبدا نخدم دي سيرفيس ميديسين انترن cardio, réanimation, psychiatrie, on réserve des lits aux personnes âgées. Mais aucun qui l'a fait. Parce que chez nous, il n'y a pas la spécialité de gériatrie. Dans le cursus, il y les maladies de la personne âgée. Dans leur cursus. Ça fait partie de quand j'étais directeur au ministère de la Santé, on avait une sous-direction de la personne âgée. Ça remonte malheureusement en 2015. Aucune recommandation n'a été appliquée. كل ما داس وزاره تجديد دخلنا البرنامج الجديد دونك امورنا مغارقيه اون لو ريان ابورتي دو جديد غير الهضره غير لي تكست يا ريان دو نوفو ريان الوغ نغاميد par exemple du point de vue social on fait un guichet spécial pour les personnes âgées à l'hôpital à la poste à la mairie non ça fait un jeune homme dans les bus partout un jeune un vieux gars alors que nous مثلا كثر اللعيبه هذاك مقرن العمر الحمد لله بصح ils n'ont pas de priorité ما لا والدينا نرفديت نقخان فاش هاد السالفه دار الفرا داغ انا مغار نخدم ماشي كي فاتنا مي لا رياليتي سي ني با فري il est bousculé on passe avant lui il y a rien qui est destiné à cette personne âgée. La preuve, il y a une maladie en retraite, c'est-à-dire féministe isolé, isolé, mais ça compte dernière. دارين مازال ثلاثه كي يبدا نيتي لو كان نذكر ثموغلينا غير ثمتي ثقبايليت عندنا في ذاكن اما ذركا زعما تلاوين ديال مزيين امغار غاس ماشي دفافاس نا غاس دافرانيا اسي سوالا فافا ثم غير اسي سوالا هذا يمكن سوالا فافا اما يمغارن غاس ولا لا ورا كان يديرنا ثاقي الحاج نكونوا تنستخدم انا هو ولناكي فافا اما امزون حسبيت دي مولانيس تورا غادي تدرين مازال تطبيب مازال امغار خاطر زرانيك هذه لي قلبيس هذه اليوم غارنا ثم غار اسجام كان هذيقي نعم اللعيبه تخدم لنا نعم ذاك صادر المارشي كيدير نعم بابا واش بابا ça se dit parce que tu vas lui donner de l'argent pour acheter mais est-ce qu'il lui dira la même chose à l'hôpital à la poste c'est la réalité on est là سمح لي طبي بغا دنيني الحوايج اللي فالور الحوايج اللي لهان مازال او فانا نسحبي بر فلاسات استنفك القيمه استنفك كازال يوكلنا نهمو تتنرني دوكي يضلرونا ذاكي وذاكي مزيين تمزيين غادي يسلل خاطر ما تفكر القدر ومغا ما تقدر القدر التفضي مانيك ذيني لهنا يديوغالن ولا فاك ديما كذانا نظن اسنفكنا القدر اسنفكنا زال اسنفكنا القيمه امثال سو مثلا دا شو يحملهم ذا يحملها ما استفقد الزال استفقد القدر ما مش طيب وكي امثال سو مثلا ذا شرا ديني ومغا امغا لو ما وقفل اسقيم يديس استيني صباح الخير عسلامه نعم الخير ما غاسل كمان يبدا تقيم ضري في سود دي برا تفضل الزال تقيم وما استهدر الساوي ميلا يخص يسمعوا السلاله يبدا تصادر اولك مقارنه الديسكور موراليزاتور يقبلوا يا ثمورث الهضره كانت ثقيل سمحيه ثقيل غير الهضره اللي تاكس سبحان اكثر من الهضره ياكيا ممكن تحوسها مكان تطبق الامور ياكيا ما قال كان كل شهر اسك يفكا يكوليك
تعدي devant une poste تقول هذه مغران تناغن باش تعدي المساكين سي اون مالتريتونس سوسيال غراف جينيراليزي تاكيا كي تهضر لا رياليتي ام كي تلا ام كي نبغى بيان سور نبغى مام لو كان نبغى مالا مقارن زمان كي درنا زجيكا ثناياك بلي غير يروح على روترات مسكين مام ديريكتور التليفون يساوى لا سا ني بلو يوتيل الي روجوتي شي نو سا سي بوغ سا تسموغ لينا يمكن تسموق لك لان تولي تدي مغارب ادمثن ولا تسعين راه الفايده دونك كوا سا سيغ انا نستخدم لي ريشيس ولا لو كان شنو نحوس خلينا نتحوس اميك المشاكل لاقين وين الحلول امكن نخدم كيما دني غير لازم نبنوا هذه خلينا نهضر مي ليا دي ريكومونداسيون ان اكزومبل كي جو بار دو مون ميتي دو médecin que je veux que dans le cursus des médecins sur la gériatrie. On a recommandé de faire une spécialité la spécialité de gériatrie. Mais vraiment une spécialité, un diplôme spécial, un CES, un monos destiné aux personnes âgées. Il y a une expérience qui a été faite à l'hôpital de Bétalia par le professeur Brouri. واحد 50 10 سنين هكا يخدم l'hospitalisation à domicile parce que le problème est-ce que اما يهضم عبالك لو كان ولا حد ميدسان فامي ولا شلو ولا حد ميدسان فامي ولا حد ترونسبور لازم هاد السين وراويس تسليثيس ميس باش ترفدن دخل الطوموبيل صرنا السبيطار هذا السبيطار باش الواحد يخدم راديو لازم لو اثنين دير في برونكار l'idéal c'est quoi ولا العثابه كاع هادي قيم قخام هادي الطبيبات اللي داويه ثورة il a des certains médecins privés mais il faut avoir les moyens pour payer il y a la carte شفا mais la carte شفا تسعطي كلش تسعطي على الدوانيه الدواء الوغ كو لا كارت شفا نورمال تسعطي العلاج مثلا الفحص l'examen médical l'exploration les radios les analyses et le médicament non il y a quelque chose qui tourne pas rond لازم لاكارت شفاء تصلح لكلش والميدسان بريفي دياسن لازم تخلصنت اني هو دياسن مثل تخلص يدي تسايره ثورا لا اون اسوسياسيون بريفي يخدم سكون ابل لوسبيتاليزاسيون ا دوميسيل باسكو ماشي ديال كانت تيزار هذا يروح هذاك الهوبيتال ديال بيطا يخدم فوالا اس خدمن il est hospitalisé mais à la maison. Est-ce que le billet de salle est tout normal comme s'il était à l'hôpital. C'est une responsabilité de l'hôpital. Mais par exemple, mais il est valable غير la daïra de Bouzariha et les autres daïra et les autres communes les autres villages. بروفيسور ولا ضرا ذاك لو كانت لي تدعيم تذوك لي وين كيلو مو اسوسياتيف باسكو سبق ديما نسم مليح دوك انا دونك ادعاون لي اسوسياسيون كي باغ اكزومبل او ليو c'est-à-dire des personnes âgées à droit l'hôpital donc par voie les associations qui ont des moyens sont des médecins de famille et tout voilà par exemple c'est une solution alors l'expérience avec l'hôpital il faut augmenter les moyens de l'hôpital pour faire un service d'hospitalisation à domicile s'il peut pas être remplacé parce que l'association elle تخدم فيك non c'est-à-dire un lien il passerait bénévole هذا يخدم ميك ساعه بينيفول مي جوسكا كون ديايو ديك الوين تعاونت دوك نغول مع لاسوسياسيون تقول المهنه لاسوسياسيون سي بينيفولا نتساعد فينا لاسوسياسيون هذه تشم لاسوسياسيون هي لا سوليسيون c'est qu'ils ont encouragé l'hospitalisation à domicile. Ils vont créer une unité dans chaque hôpital qui s'appelle hospitalisation à domicile, mais est-ce que les moyens, c'est-à-dire c'est un service. Une équipe médicale. Les médicaments, parce qu'il y a des médicaments. Parce que les choses il y a des médicaments qui se donnent qu'à l'hôpital. Et il faut un médecin, un infirmier. Dans ce cas, ça devient tout médical. Donc, qu'est-ce qu'il faut? L'hôpital, ils vont créer dans l'organigramme, chaque hôpital, une unité ou un service de gériatrie, mais à domicile. Il est hospitalisé, mais il
نروح نتداول. سي ديفيرون دي سوان دوميسيل باسكو هي لو شابيت سوان دوميسيل لي سوان كاع نروح نسبدل البونسمون سخر من تشكا ماشي غنشتاقي يلي اوسبيتاليزي ماشي تتساوي للسبيطار هادي يخدم لاشين الغاشيه لونيتيني لونيتي يروح للوخام سخر من لا بيرفيزيون سخر من تساوي لازم pour aller, il faut un moyen de locomotion. Professeur Oulhas, franchement, un deuxième chapitre à l'IFAN مستديد قلت لنا نضيد العبد الحان ذي العمر غادي يروح على لوبيتال غادي يخدم لاشين غادي يخالط ديال كذ مدن ونكون يسالي ثيم تيدير اسا ذاك النيا لي بيرسون اجي ستادير نيثنيا اكزمر هذه حاجه وطنا كاين كوفيد 19 ابسوليومون سيدس الدواء العاليه فوالا سي اون كاتيجوري فولنيرابل الكوفيد كاع ينغى العيب هذاك مقرن وكل 60 سنه ميم سيل يا كيلكو كا دو 50 ans de 40 ans mais la majorité j'ai pas les statistiques la majorité وذاك يتوقاسن يعني كي سون اون اورجونس اون ريانيماسيون ناقي يموتن ساعات اكثر من 55 سنه العمر الانسان donc c'est un problème c'est une catégorie vulnérable qu'il faut prendre en charge sur tous les plans psychologique social médical مي لازم ندفعوا لي مويان مدني في الكوتي بسيكولوجيك انا طبيب ذاك كون ويك لا ميدسين وتسمى لا سبيسياليتي كي لا جيرياتري ذاك كي الجزائر دوغور دا نكون يجري ويقني مجين تنفسي لي بسيكولوج ذواك ولاش لا سبيسياليتي كي لا بسيكولوجي دو فييسمون ذاك ذي ثمورتنا وكي ذوكور مقران هاد فكام ديال النضال امغار يكتفنا طناكين تيتينا طناكين الزهايمر ام كارتا مرض يدس خاطر يستوي خاطر تيكولي تشغل يعار تشغل زعاف تشغل اغريسيف تشغل اكزاكتومون وكيد ينوو غوري تفن اعوق الامقران وثي واشولي يقسعان إمغارنا كيسانا كتصل أطلنا الزهايمر لا بعد ما وظنا تصدرتين كاروث تسوي تقل تنادي تقليب اللي قارد مالا تيكولا جديها سوثورنا من 7-8 مليون يوقعنا الشهر لو كان يخدم وركازني تمطوط دي سين وزمرنا قبلا لقارد مالا دنيا خمسة يعني نحواج ولاد لا سبيسياليتي كاع يمغارن دي ثوجيا نتنفسيت اطاس مازال دا خديم ضم قران لا بعد ذوك حريشه كينا نتنفسيت ذي ثمورتنا نسرم يعني غامي دني رزق اليوم نتاكد نصايح لي كونساي إمذانا داخل بوخام نغذي فرا امي انا نساعه في مغارنا يتمغارنا سورفيه وكي ذيني قرين فوسنا ما ذيني فانا فوسنا دي شدن غاري مضبران ذيني شدن القوه امي كي مغارنا وكي ذي مضبرنا يسكر فندي سنه طبيب كشتاق لك تفضص ضغط عليه دينا يبوي تبدينا في البوراينات نقول هذا واش برزاسون سارك راه بوفانا تزمرت سين زمان نفدل شوان نسا كان في كولي لا سين زمان نفقن الغيضنا الغيض يتصيد ديال بوياض اما ذي مغارنا ما تمغاري اما ذوي ذاك يوضن مرات واك سمحي زعما ولكن مدني خطر يا اليوني زعما خرطوما دي خدمين ميك زمار نتا زوارتي ذو والد شدنا نضا مغرنا بدا كيم قرن يحويج الحوايج راه تصيد من الدينيتي نينس ادي يدير القدر ينس ادي يدير من تا ماشي قال مقركانه وخرفه وكبر واش نديروا به هذاك اوليو باش تنفيستي فينا دونك انفيستي في فيلم مزيان في قشيشه فين مس توا كيقلق ديما تيدير دي المحنه كاين كوفيد 19 نزراد ذاك ني غارفازن تمورتنا تصبرش يقولنا ري غارفازن ما دي المدن ما دين المدن نزراد داغني لو مود في نتمتينا تزيريت ارسكي مازال لي غروند فامي مازال راه شي كتير الجدود نسن وقاد يقلحان ديال العمر امكن زمار انا عامل امغارقيت سمغارتك بلا ما نحسيت ذاك ني عطانا كي زمر كي حاسك تشيني بلا ما ادي حس داني توجور اثني لا ذكر في الناس ذيني لا ثورا وغرام لي جيست باريير خاطر لي جيست باريير ثنا يمسل الطبيب ذاك الكوري مدانن وغرام قران تورا وقم قران جديا ذاك مدانن مازالوا اليومين نرى مازال قارن الكذب طنا فيروس كيون اوري لا ام كثنويض اسني ومغارني حذر نتي مزيني راوني عقلنني تصفدوا من نرى يبوي تسقنا تصمنض بلي لا يوكن اتحضرض سينا تعدرتي صدرتي السنه يوكن السنطه راني وايض ومغارني نايت مغارثني انا وين يوضن ثورا مغار سومثا يبوي دني كان ذاك انت عملي توقت الوقاف اما ذوك خامه ما ذي فرا اما امزون نتسارا تنديريف ودي برا
انفقانا نزاف فلاسن ما الا ثيكلين سنت دون شويط شويط ما الا الفعاين نسن شويط شويط ما الا يرزى الحاجه انا يبويدنا انا غرفونا خاطر يبويد تنسى فخاطر انت يبوض غتصدقتين كاروت ما بلا شك كني دينا نقصن الفعاين لين يورا نسيدي شوف كي جو كوندام با لي فامي باسكو عيان شحال اللي ساعه انسان صافي ديال واش معناتها انت دوا با فيفر صافي سو جون كوبل دوا با فيفر راوش دي بولاد ربي غراويس دونك ايفا سو ساكريفيي دونك ماذا قلنا اي لا كيصافر انت كيصرفوا براني بروفيسور ما تسقسير الواشول يقسعن انا الزهايمر خامنا والله ما تسمعيش من صح والله شو تسوفرين خارج العقل بصح ولاش ودي يختار الوالدين ولاش ودي يختار لو مود فينيس مكيفي عاش ماذا قلنا كينو في غير القدر يا مولاني ولا غير المغارني كيرجو سي برا فهمك كي بروفيسور نشتاقي كاع اقلق اوني داكور ليديال لا سيلول فاميليال لا سيلول باترياركال كاع اوني داكور وكنا قاعد نهضر في العراقيل يدوفن واش ولا كاع كان نخدم وكنا نعاون قيني غير ديال دي تاكس دو لوا هي يفو نطبق القوانين كي قلان لازم اش لازم un ministre des personnes âgées qui va défendre auprès des assemblées pour avoir les moyens parce que tout ça ما تدخل هذه ذريمن حتى هنا من يمد بلي يون لازم 700 ملايين باش تصبر يون هذه قيم المواطنين باش كيعين باش كي يعاون Donc, les un budget spécial et dans les hôpitaux et dans la solidarité pour les personnes âgées. Voilà. Parce que même l'hospitalisation domicile, c'est une bonne solution. Parce qu'on évite... Surtout mal le Covid, donc... Surtout mal le Covid. Oui. Alors, les moyens de transport, il y a راح في دار ناس لازم امبولانس ولا فواتور donc لازم un chauffeur et tout ça ça se paye ou le budget de l'hôpital pour les médicaments il va l'augmenter parce qu'il y a les soins à domicile et donc il ne peut utiliser que les médicaments de l'hôpital c'est l'hôpital qui va dépenser donc il faut penser non seulement à l'enseignement, c'est vrai, mais à la gestion pratique. Une fois qu'on a formé les gériatres, on a formé le personnel, il faut le payer. Et les hommes comme c'est un art social, on a une politique sociale. Elle coûte cher, mais c'est un sacrifice aussi. Comme les enfants se sacrifient, l'État continue ce sacrifice. C'est un sacrifice collectif. واش كنا نمعاون باسكو ما نقيم كي كان نقر لازم الوالدين ما نفضوش عليهم مي انا طبيب شرعي ولا لا جوستيس ils ont des graves problèmes entre ces familles. Il y a des conflits, il y a des maltraitances, il y a des drames dans les familles. يمكن تنقص لي دراما يمكن تنقص لي كونفلي. بروفيسور دنو على الماء داينين تيدير ثالث بوسا ثنط ضد قواليك ارقست مطوطه ساقيت فغن ارش تروحونا قرن وقادني الحندي العمارات غيمان ذو خام نكوني بوت فلنا ضاني ساعه ان كونسيونس يعني اللي واعيين لكن نقلا غنتفغن نتكوتواينا تميلي لك العيبه دي فرا دونك امكاني يدير لك لو كوفيد كي ستادير نعيش يدس معنا on respecte toujours les gestes barrières parce que ça, ni vaccin, ni rien du tout. Donc c'est la prévention. Le président de la République, M. Abdelmajid Tebboune, on a échoué dans la communication. On n'a pas fait cette communication. Parce qu'on n'a pas réussi à les convaincre de ce danger. Il y a des discours faux qui sont la semaine dernière. J'ai lu dans la presse un responsable médical qui dit non, c'est superficiel, non, le virus va disparaître naturellement. كتبغي لي ديسكور ميغير الشعب اللي واعي لازم ننظر الحقيقه ويكون الاعلام الدور منزو باسكو يا با لي ميديكامون يا لا كومونيكاسيون هو الدور نوم يعطيكم الصحه خدم لعب من دور مي الفو كونتينيو الفو با ساريتي لازم تكمل لا كومونيكاسيون لو رول de journalistes, des gens de la communication et du sociologue, il a sa place. Le rôle du psychologue, il a sa place. Il ne faut pas un problème médical seulement. C'est bien le vaccin, la PCR. Là, c'est un traitement aussi social, psychologique et de communication. Mais il y a une شركة وكل النجاح لازم نمعاون
لازم نمعاون يوكن نكمل. وساقي حاجه التربيه والثقافه كولتورال. قبل ما نروح نتش نسير ديما قبل الكوفيد تعلمنا لازم نسير ديما ومن بعد ما نتش نتعلمنا لازم نسير لي دون فورماس فوالا يفوش بروسي لي دون باسكو علاش لي بوتي جيست كي يبيف سوفي دي في واحد يسعى لي دون كاريي كي اون اونجين ريبيتي لي جون ils font des maladies cardiaques qui sont les premières causes de mort. donc نكون نراجع الكوفيد باش نعاود نذكر بلي لازم لا بريفونسيون سي لو سول موين دو تريتمون دي مالادي كي ترانسميسيبل. نحاذر لازم المحاذره يدي بولي نحبس المحاذره. شنو ولا كي الغلطات في مغربين لي زونتيرمون لي فيت لي ستاد ولا يسعى لي موين لي كلوب باقيين سبور يسون تو ساتان سي با نورمال سي با نورمال باسكو تحاذرنا راه يسعى لي موين وتحاذرنا مازال كومون فوليفو كو نولي التلفزيون هي نتولي التلفزيون كما نصوريتش نولي لي ميتينغ بلا لا ديستانسياسيون بلا لي بابيت. اون ا فيو تاني لي رونكونت دو فوتبول فرحنا كارس ذاكيه الجزائر مازال بدا لا شامبيونا لي رونطون اميكال بوينسن تصفيق يون ولا يسعى لا بافيت. ومن بعد ميم ديك مو كان نخدم دون دي ليو بوبليك اي تو بارتو ميم تولا قريب لا رونتري سكولير لونيفرسيتي فو افوار لي مويان دو بريفينير سا. لازم ليكول فو كونتينيو ا تري سيفير لازم نحذر يمنا اكثر باسكو نقرر علاش تصرنا علاش يا دي شيف سون با الارميست الارمون مي il y a des enfants contaminés. ومن بعد علاش ضربنا الوخام سورتو ملي نقيم نعيش الواشول دي بورتور سا الواشول باسكو الواشول تو لي كونسيكونس الواشول لي جون الفرات تساوي نعطان يمولا نسن ونتحدثنا لمولا سي بيان نعيش الواشول مي لازم نفكين لي موان هذا عيشنا كالعاليه ماشي غير هذا الصدر ماشي بور التصديره وبور دير علاش افيك موا لي بارون لازم نحضر في اللسان. يعطيك الصحه بروفيسور مس تو كانت مسلاي امكره ديالي تكفل سي مذانا كيلحان هذه العمر نفكاد في فرثنا على سوليسيون يزمر هذاك السنت تاعكم اما في المزين عرفت واش ولا اما في مارنيكا نشوف نكون دنو غالا لما لا ريفيرونس نكون قلا غادي نسلمن دين النار لا كونسيونس ناوض تسمح راه وكنا تعدي في مغارت ذا شو الى قدرني الا لم تسوي له لازم هذا لا بسيكولوجي لا كرو moi j'y crois mais est-ce que tout le monde y croit لازم ننسى لا بسيكولوجي انا جو تدي لا رول كابيتال لا بسيكولوجي وي كي تتولد داك يا طبيب مي الا كرا يبدل لنا جيجا قلعه تولى استمو لي النظام تولى استمو لي الهان سي بيان كو كتابين لا بسيكولوجي دي مسناون دي هضره في التخمام الهان خاطر ذيني فان دوني ثاقيا يبود نحسو سيوت الحاجه ذيني التخميم راه دياوين الفاعلي راه دياوين الى النضال ما الا الهدي التخمامي ديال الفاعلي ما بلا شك ايديو غايني من قارق لا بسيكولوجي لا لوا دو لا تراكسيون ايني الشيعه راه يديو غالي نقارنك الخبايل نزيك اين تخدم راه تفض اين تزرع راه دميكرا داين كان لا تفهم ما تخمض الخير ما بلاش كتفض الخير ما تخمض لي ندير البعيد يديو على اين ندير غفايا يبويد نحصون لكن استقصيد فكر في مغارنا كاع امشي بريزونشال بسيكولوجيك ترى دايني د المسلا اين اللي نفوسنا دايني د نقار دي مسنالين مثل القوانين يبويد مضبرنا كاع غاد فكنا تساوي لا في ولا نكوني نوجد الجهه يوكنا نفكي مسنينا يوكنا نازل انا نعت باقلا ديت ذوكريوين اقلا نتهكي ديون القديش ضم قران وقيت تسغون تين ريفي يعني يتكاد يصير البروفيسور بصحه دي مجين مره لوبيتال بني مسوس مصطفى باشا الولايات تيزي وزون في قايث وطاس الولايات النظام مسلايد استلقي غفطنا كين كورونا فيروس امشي ديتاس امشي كسدو غفو مزروين الناس كان مسجرنا لي جورناليست دي ساتاسيك كان نفكد يعني لي تيموناج بويدا كيهلكن وسبيطاليزينا دي سبيطارو غالنا حلال نسعى يونوغور خاطر ذينيك
زار طبيب ذاك انت سونتا كان جديا سكرد تذريم تغلايث نسرام ازدناف خاطر تذريم تروحون تيكوانا نديروا لا قرا او يوفان الدغال النومان غير هم كان سن غير تيكوان سن وين يخدمان يبوي دسنف وسنف كتزمات وسنيني كاين ربي ما ذوين نخدم راه يبوي دسنيني الا خدم ما الا خدم دارا الجم كان يكون يخدم منا نتمني كرزات تجي تمورتنا انوالي امذاني لاقن ذكم كان لاقن يعني يونس مش كلا ريسبونسابيلتي ديالي دي مضبر لا معناه كواكوران كسكسني دي تقدون يبدا دي فكن ذكوان رسول للتيرا ذاك يخدم ذاك وسو مثلا اديني ثنمير تجديها ديون وحريش لاقن ارث ذويت النظام اما دنيني مسليد يعني في مغارن اد مسلي في الوالديننا اد برا ما اد مسلي في الوالدين انتو يدينا فريد فراقيا فلنا مقران خدم الخير الوالدين وقبل كيف الحال فافاك يونا مشيسين يماك نايضر تسلال ثاني ميرتين كما ستوك مس بروفيسور بصحه قوال نتا اول ثقاله المساله ثقيله ماشي على الطبيب المساله نون تاع تكمل من الخدمه نون لي جورناليست بور انفورمي بور سونسيبيليزي تو الموند ساعه من الدوره مقران يعطيك الصحة. مس بروفيسور بصحة ميدسان ليجيست اللي بدينا هذولتنا إثوا شرط تنميرتي إنك تمقران يعطيك الصحة نظمع كد نزار ذولين النظام ونظمع ذعني إن شاء الله أي كير كل يفيد بضم سليس القوانين ثيد نزار يسوت البق بالبنار إن شاء الله بس مرات وكذا مجاني تنفسي تنميرتي نكون السلامك أضفض إيدي سان أراك يعاونني وكنت فاسونتك إن شاء الله أخطر الفايدة نتمتينا الفايدة نيالي وندينا أكا كونوا إذا دي قيمني الجزء الساعة السلام سفيدي مسويني دنا كي ثقة دينيغ كانوا يقدر الحال ديال العمر لكن لا نكوني مشطوحي صفر فلانا غنعم يربح الجان ديال الحق نسن كان اولاد نكوني اسنين نعم يربح دوي سن اثن نرفد خاطر لعب مزين ولاد نتا الحوار تمغار والسلام دانيا يمضبرنا غدار ايتي غير مرا بويني تقارني بجايين دوكال ايتانا تمثلت ايوا كني هاتتي لا بريزون شارج ميديكال بسيكولوجيك قمدنا كي الحال ديال العمر والسلام غاسن مره ثوزيل العمر تزمرت نتزمورت ان شاء الله حذرتي منون جاكم ديال هذا الخير تيم ليليث